السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا في أفضل حال دايما. معاكم السيد نعيم. النهاردة هنستكمل الجزء الثاني من كورس البوب أربيتراج. الحلقة اللي فاتت طبعا كانت كلها أسئلة، وطبعا جاوبنا على أكتر الأسئلة اللي اتسألت لنا. أتمنى إن أنت تتفرج على الكورس ده بالذات، أول حلقة وتاني حلقة، عشان فيه معلومات مهمة جدا جدا لسه بتتسأل لغاية الآن، مع إني مجاوب فيها في الفيديو التاني. تمام. ولكن الكورس العملي النهاردة تاني درس. هنعمل حملة عملي دلوقتي قدام حضراتكم بأكتر من شركة، والنهاردة جايب لكم شركات من أول $20 لغاية $100 لغاية $300 زي ما أنت عايز. بالنسبة للشركات اللي هي $10 بوب أدز وبوب كاش، دول أنا بنوه لتاني أو تالت مرة، الشركتين دول فيهم بوتات كتير وممكن يبقى سبب في قفل الحساب. والنهاردة في الشرح كده في معلومات هتظهر لنا وإحنا شغالين، المعلومات دي تكاد تكون سبب في إنك ما يتقفلش حسابك، فلازم تركز في كل كلمة. وقبل ما ندخل في الشرح يا شباب، هسيب لكم أسفل الفيديو ملف عبارة عن شركات فيها برنامج المعلن وبرنامج الناشر. زي شركة أدستيرا فيها برنامج المعلن والناشر مع بعض، الحد الأدنى للدفع $100، ممكن تشتغل عليها ببليشر أو أدفرتايزر. أد كاش نفس الكلام. أد كاش بالنسبة للناس اللي ما بتقبلش، تمام. النهاردة إن شاء الله جايب لكم حل تاني كده ممكن تقبلوا بيه. أنا اتقبلت بيه مرتين والعملية ماشية مفيش أي مشكلة. شركة جالاكسيون الحد الأدنى $50. رولز أدز $50. بيت فيزيتور معرفش انتوا هتلاقوه 50 ممكن يعني. الناشر ممكن لو انت عايز تشتغل ناشر. موقع ايفيداف موقع جميل جدا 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 وزياراته نظيفة جدا. موقع فيمي، موقع كليك اد يو، تشتغل عليه ناشر تشتغل عليه معلن، زياراته عالية جدا وجامدة جدا. موقع طبعا بوب ادز وبوب كاش دول انا ما بحبهمش، كلهم بوتات وممكن يقفلوا حسابات يعني عايز تشتغل عليهم لازم يكون فلترة وتراك كويس جدا يحجب البوتات دي ويحجب الزيارات المكررة دي. موقع هيل توب طبعا $50. موقع اد ميفان $20. لو انت عايز بقى حاجة توب التوب التوب يعني، موقع زيرو بارك الحد الأدنى للدفع $300. طبعا مش كاتبه هنا، هسيبه لكم برضو مع الملف ده أسفل الفيديو. الحد الأدنى $300 ولكن جودة الزيارات فيه 99%. ندخل بقى على الشركات بتاعتنا والشرح بتاعنا. هندخل على موقع ادستيرا الأول، ده حساب كده من حسابات، تمام. ونفتح موقع بيمو برضو بالمرة، تمام. بعد ما بتحدد التاريخ اللي انت عايزه، تمام، بتيجي على الكاونتري وتشوف الدول بقى والسي بي ام العالي. بس احنا هنعمل حملة دلوقتي عملية. لو انت معاك موقع مفيش مشكلة، بتيجي على الويب سايت. طبعا الكلام ده بعد ما بتسجل وبتفعل بتعمل اكتيفيت على الايميل اللي جالك، تمام. بتضيف له اي مدونة او اي موقع، بيقول لك ابروفد بعد 5 دقايق، حتى لو جبت له موقع من جوجل، تمام. عايز موقع ممكن تعمل ايه؟ دايركت لينك، هنا اد ويب سايت، تمام. اللي بيضيف ويب سايت بقى يا جماعه بتحط الموقع بتاعك هنا، تمام. يعني انا عشان تبقى حاجه عمليه كده، رابط المدونه اهو، كوبي اد ويب سايت، تحط الويب سايت هنا بيقول لك اختار لي الويب سايت ده عباره عن ايه. لو مش مكتوب هنا اللي هو سوشيال مثلا، ابعد عن الادلت والكلام دوت، تمام. لو هو سبورت، داونلود، اي حاجه يعني. داونلود ده الالعاب والبرامج والكلام ده. بيقول لك انت عايز بقى الاعلانات اللي تشتغل اعلانات بينيه، نيتف وبانر والكلام من دوت، ولا بوب اندر. انا هشتغل مثلا على الدايركت لينك، تمام. وباجي اقفل الايروتيك ادز دي، تمام، والاليرت ادز، تمام، والجيم بيلينج ادز. ليه بقى؟ التلاتة دول بيبقوا سبب في اغلاق حسابي على بروبلر ادز واي شركة اعلانية، تمام. فنركز تاني وبعد كده نعمل اد، وبعد كده بيقول لك بيندنج شوية، والبيندنج بعد بتتحول ابروف بعد 5 دقايق. طيب لو انا عندي دايركت لينك ما قدمتش موقع وعايز اشتغل على الدايركت لينك، هاجي ادخل على الدايركت لينك، تمام، واقول له كرييت دايركت لينك. هيقول الدايركت لينك ده انت عايزه يظهر اعلانات ايه؟ فبعلم على نون ادلت، تمام. هو بيقول لي خلاص الاعلانات الاباحيه دي مش هتشتغل. باجي اقول له اديني كمان الاليرت ادز، مش عايزها. الجيم بيلينج برضو مش عايزها. اليرت ادز بتبقى شغاله كويس، بس احيانا بتبقى سبب برضو في ايه؟ في رفض الحمله، تمام. وباجي اقول له اد، بينزل تحت شويه بيقول لي بيندنج برضو، وبعد دقيقتين 3 بيقول لي اكتف، تمام. وبتقدر تاخد الكوبي من الرابط دوت لما بنيجي نفتحه كده. انا قاصد ان انا افتحه قدامكم ومن الحساب ده بالذات،
بالذات لان قابلتني المشكله دي. الرابط بيبقى شغال عادي مفيش اي مشكله منه تمام، ولكن ممكن الاي بي نفسه الشبكه نفسها تمام، او الرابط دلوقتي يعني مش عايز يفتح عندي، ولكن هو شغال بدليل ان انا بدخل على الاستاتكس تمام، بيقول لي ارباحك كذا وكذا وكذا تمام. انا عامله جديد قدامكم فمش هيظهر حاجه. طيب عشان تتاكدوا برضو الرابط اللي انا شغال عليه الاساسي اهو، هاجي اخده كوبي واجي هنا افتحه في نافذه جديده تمام، برضو ما فتحش. طب تعال ندخل على الاحصائيات بتاعته تمام كده statics، هيقول لي تمام يوم 11 جالك 1600 او 1700، هنا 4000، هنا 3000، متوسط سعر الايه السي بي ام 92 سنت، هنا 73 سنت، هنا 39 سنت. احنا لسه في اول يوم يعتبر بالنسبه لهم تمام، اليوم عندهم بيبدا تقريبا 8 صباحا تمام. فده حساب واحد من حسابات كل كده ايه رابط شغال على دوله معينه او دولتين كده يعني. طيب في معلومه كويسه جدا بقى يا شباب تمام، ودي يعني تجنبا لاي خسائر او اي اغلاق حسابات تمام، انا افضل ما اشتغلش على الدايركت لينك على طول تمام، لانه بيبقى دايركت لينك صريح كده تمام. انما اعمل ايه؟ ممكن اجي على الويب سايت واجي اختار اول كودز تمام، هلاقي نفسي انا عامل هنا ايه بوب اندر ودايركت لينك تمام. طب انت لو مش عندك دايركت لينك من جوه الموقع بتاعك هتعمل ايه؟ هتقول له اد كود تمام، وتختار جيم بيلينج ادز، اليرت ادز، ايروتيك ادز. انت كده بتختارهم ليه؟ عشان ما يظهروش عندك تمام. وبعد كده بتدوس اد، بعد دقيقتين 3 كده بتيجي على اول كود تمام، وبتنزل تحت شويه بتلاقي الدايركت لينك اللي انت عملته بقى اكتف، هتقول له جيت كود اديني بقى الكود ده، وبتنزل بتلاقي الكود هنا تمام. هنا بتحط بقى الرابط، بتيجي تفتحه، فتح معاك. هنا بقى ما فتحش، هو بيبقى شغال اصلا، حساب بيبقى شغال، حساب ما بيبقاش شغال، ولكن الرابط نفسه شغال ماشي. انا عايز اشتغل بقى على بي موب، هنعمل حمله عمليه تمام بس بطريقه مختصره. احنا عايزين بي موب ليه؟ عشان يفلتر الزيارات، ما احناش عايزينه عشان التتبع والكلام ده كله تمام. وان شاء الله سكريبت الحمايه قرب يخلص والناس بتستعجلني عليه تمام. السكريبت ده عباره عن موقع بي موب وعباره عن موقع اد سكور، ما بيربطكش بقى 100000 زياره 200000 زياره، لا انت بترفعه على استضافتك الخاصه، بقى عندك كده التراك بتاعك وبتعمل منه البوست باك وبتعمل منه كل حاجه. احنا شرحنا ازاي بتسجل في بي موب، وطبعا ده مش محتاج شرح عشان وقت الحلقه. هندخل كده على اي حساب عندي في بي موب، يعني انا في حاجه هنا انا بعملها عشان تبقى ايه عامل شغلك ومحافظ على شغلك. انا عندي مثلا كل حساب ادستير او كل حساب اد كاش في متصفح لوحده، والتتبع بتاعه في نفس المتصفح. يعني ده متصفح تاني اهو هيفتح معايا ادستيرا تمام، ما تفتحش 2 على متصفح واحد. ويستحسن قبل ما تفتح حسابك التاني في ادستيرا او اي شركه يعني تقفل الراوتر وتقيده لو انت لك حسابين على نفس الشركه تمام. بتيجي هنا تفتح بيمو تمام، دي الواجهه بتاعه الموقع، بتيجي على الهوم تمام، بيظهر معانا بالشكل دوت. انا هرجع تاني اخد رابط ادستيرا تمام من هنا كده، وبرجع تاني على حسابي في بيمو، بقول له انا عايز اوفر جديد تمام. مفروض نختار الافيليت نتورك والترافيك سورس، بس بما اننا احنا مش محتاجين التتبع في حاجه ولا السي تي ار ولا عمليات التحويل ولا كل الكلام دوت، هنختصر وندخل على طول على الاوفر ونديله اوفر جديد. هندوس نيو ونحط الرابط بتاعنا هنا ماشي. هنا هتحط اسم الشركه ادستيرا او اي اسم عشان تبقى حافظه تمام ماشي. بعد ما تحط الرابط بتدوس على سيف، نزل معانا بالطريقه دي. باجي على الكامبين تمام، بقول له اديني حمله جديده من هنا كده نيو، هنا بحط اسم نفس الاسم ادستيرا. طبعا ترافيك سورس لو احنا كنا مختارين بروبلر بنختار بروبلر، بس احنا مش مشكله نختار الترافيك سورس او النتورك افيليت، لاننا مش محتاجين تتبع في حاجه. بكرر تاني، اهم حاجه بقى على الديستنيوشن، هنا بتيجي على البيلت ان فلو تمام، هتختار خيار الميتا تمام، وبتيجي على اللاندنج دي تقفلها تمام. هنا بقى بتدوس على الاد اوفر، لو انت لسه ما ضفتش الاوفر اللي هو الرابط بتضيفه من هنا، لكن طريقه صحيحه ان انت تضيفه من هنا كده تمام. وبتيجي على السهم دوت تضغط عليه، بتختار الشركه بتاعتك اللي انت ضفتها اللي هي ادستيرا تمام. ليه هنا كده؟ لو انت عايز، لو انت عامل اكتر من شركه او اكتر من عرض تمام بتختارهم، فاحنا مختارين حساب واحد على بيمو واحد تمام، وبتعمل سيف. ما تاخدش الرابط على طول من هنا، ليه بقى؟ لان هنا ال HTTP انا عايزه بال HTTPS تمام، عشان حتى
في متصفحات بيدي تحذير ان الرابط غير امن، ولكن ده اساسا رابط محول، يعني احنا مجرد ما بنفتحه بيدينا على طول الاعلان، ولكن اهو نوت سكيور. واخدين بالكم؟ بندوس على كلوز، مجرد ما تعمل كليك يمين على الحمله وتاخد كوبي URL كده انت خدتها تمام بال HTTPS. لاحظ معايا ان الرابط نفسه صغير، ليه بقى؟ ما فيهوش الكليك اي دي والببلشر اي دي والاوفر اي دي. بس بناخد بقى الرابط ده كده، هندخل على شركة إعلانية الأولى اللي هي هندخل على بروبلر ادز. هنعمل حملة قدامكم عملي. هنا بتكتب اسم الحملة وليكن ادستيرا تيست تمام. بتنزل تحت شوية CPA جول لو انت شغال CPA وبتحاسب على العرض بس تمام، ولكن في الأول مش بيتحاسب على العرض، بيتحاسب على 1000 ظهور، ولكن دي بتبقى مكلفة بعض الشيء، يعني دي هيبقى لها كورس لوحده تمام عشان الناس سألت عليها تمام. هنستكمل كورس CPA بالطرق المدفوعة بس لها شرح لوحده، محدش يروح يعمل حملة ممكن يلاقي نفسه صارف 50-60 دولار وما جمعش 2 دولار. انت حر. CPM لو انت عايز تحدد المبلغ او التكلفة اللي انت هتدفعها فقط لا غير تمام. سمارت CPM تمام. الدرس اللي فات انا غلطت وقلت لكم ان هو بيشتغل على اجهزة واجهزة لا تمام. سمارت CPM وظيفته ان هو لو في دولة مثلا ال1000 ظهور فيها ب10 سنت وانت عامل ال1000 ب15 سنت، السمارت CPM وظيفته ان هو يقول لك لا الدولة دي ب10 سنت فانا هحاسبك على ال10 سنت بس، وال5 سنت هيردوا في رصيدك تاني. فضروري جدا ان انت تكون معلم على سمارت CPM. بعد ما بتكتب اسم الحملة بتنزل تحت على بوب اندر ودايركت لينك اللي هم فوق بعض دول، تتأكد ان هم اللي انت مختارهم تمام. بتنزل تحت شوية هنا كده بتحط الرابط بتاعك اللي انت جايبه من بيموب تراك. هنا كده لو انت عايز كمية زيارات تجيلك في نفس اليوم في متوسط مثلا دخل ضعف او ضعفين تمام، بتختار ال3 عادي مفيش مشكلة او 2. لكن لو انت عايز زيارات فريدة والCPM يرفع معاك من 70 سنت لدولار بتخليها 1 بس تمام كل 24 ساعة. يعني انا عايز IP واحد او جهاز واحد يدخل عندي كل 24 ساعة عشان ال1000 ظهور عندي يبقى فريد مع فلترة بيموب، يبقى CPM كده انا في الضمان. هنا بيقول لك الترافيك سورس. انا عندي مصدرين للترافيك سورس، عندي بروبلر ادز بس وعندي بارتنر ترافيك. البارتنر ترافيك دي عباره عن مواقع زي بوب كاش وبوب اندر وبوب ادز والكلام ده كله تمام. المواقع اللي هي الصغيره او التعبانه بتاخد ترافيك من بروبلر ادز تمام، بيبقى لها حصه يعني في المشاهدات. فدي غير مجديه وغير مربحه بالمره، يعني هم بيحاسبوك بعد ما بروبلر يحاسبهم تمام، بياخدوا نسبة ونسبة كبيرة، فممكن تلاقي نفسك صارف 50-60 دولار في ساعة واحدة وانت مش كسبان قدامهم 3 دولار او 2 دولار. فضروري جدا ان احنا نقفل الخيار ده، البارتنر ترافيك ده ممنوع تمام. البروبلر ادز نتأكد ان احنا مختارينها. بننزل تحت شوية، الخيار ده بقول لك انا الاعلان بتاعي ممكن يظهر في في متصفحات عليها اد بلوك اللي هو مانع الاعلانات، فضروري جدا ان انت تكون مفعله تمام. هنا بقى الكاونتريز اند بيد، يعني الدول والمبلغ المدفوع لكل 1000 ظهور تمام. هنا اوتوماتيك هو مقترح عليك 6 دولار 53. هو اذا كان عليه عايزك تدفع ال1000 ظهور ب 100 دولار تمام. فهنيجي نقفل الخيار ده كده تمام، وهنيجي مثلا انت هتختار هنا الدول الاول، وليكن مثلا هنا كل الدول تمام. لو انت عايز تعمل حملة كبيرة يعني هنا اوروبا بس، هنا اسيا بس، افريقيا بس، امريكا الجنوبية والشمالية تمام، باقي بقى الدول تمام. عشان احنا بنفلتر يا شباب، عشان احنا بنفلتر تمام. ممكن تختار اوروبا بس لوحدها، اسيا بس لوحدها، نصيحة يعني. افريقيا لما تيجي تفلتر دولة زي مصر ال1000 ظهور فيها تعبان جدا ما تختارهاش تمام. الدول اللي هي يعتبر الفقيرة ما تختارهاش تمام، عشان 1000 ظهور فيها بيبقى ب5 سنت ب4 سنت ب3 سنت، وانت طبعا بتكون دافع من 10 سنت ل 12 سنت في التست تمام. بعد كده بترفع الCPM، وبعد ما تفلتر الدول بترفع الCPM من 12 سنت لغاية 20 سنت، يعني 16 كويس 17 كويس. ليه انا بدفع كده؟ جودة الزيارات يا جماعة نفسها بتيجي عندي على ادستيرا واد كاش جودة عالية جدا، بتحافظ على الحساب كمان، وبتخلي المعلنين يجي عندي اللي بيدفعوا غالي تمام. فبالتالي بلاقي عائد كويس، العائد من 40 سنت و50 سنت بلاقيه رفع ل 80 سنت ل 90 سنت لدولار. واخدين بالكم؟ فالدنيا بتظبط شوية. انا وليكن هشتغل على شوية الدول دول خلاص ماشي. هنا بقى يعني ايجيبت دي
دي مش عايزها خلاص بروح شايلها تمام، وباجي تونس تونجو، يعني عايزين تشيلوا اي دول تانية دي براحتكم، انتوا بتفلتروا بقى. احنا النهارده هنفلتر، مش هنشتغل على دول معينه. بتيجي هنا بقى السي بي ام عشان تكتبه بالطريقه الصحيحه تمام. بتشيلها كلها كده تمام، بتكتب 0 بوينت، لو انا هفلتر يبقى 11 سنت كويس، 12 سنت كويس تمام. وبعد كده ايه خلاص، يعني بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي تمام. بتنزل تحت شويه، ما بتلعبش في اي حاجه هنا كده. هنا بقى اهم حاجه، لو انت عايز تعمل اليوم بتاعك يصرف كام، طبعا هو بيصرف في اليوم مش اقل من 30 دولار. انت ممكن تتابع لما يوصل 10 دولار توقف الحمله بمزاجك، 15 دولار توقف الحمله بمزاجك، او تدي لها توتال كامبين 30 دولار وخلاص، يوم في يوم، يوم في يومين، هي ورزقها. اهم حاجه تعمل التوتال هنا 30، او الحمله تسيبها فاضيه، دي براحتك انت يعني. بتنزل تحت البلاتفورم تمام. في الفلتره يا جماعه انت بتختار الديسك توب والموبايل عادي، انما لو في دوله من دول مثلا العائد بتاعها وليكن دولار، ما ينفعش احطها مع شويه دول بتديني نص دولار، دي احطها في حمله لوحدها تمام، وبيشتغل على الديسك توب لوحده، وبتعمل التيست على الديسك توب لوحده، بتشوف برضو الموبايل لوحده، يعني دي في يوم دي في يوم، او بتعمل الاثنين، بتشوف العائد اللي جاي لك من الديسك توب كام، العائد اللي جاي لك من الموبايل كام. كل ده هنشوفه دلوقتي ايه عملي تمام. لكن في الفلتره خلينا في الفلتره دلوقتي، موبايل وديسك توب. هنا انظمه التشغيل، انت شغال على ايه بقى يا عم سيد؟ انا شغال ماشي، انا ضفت كل الدول. هنشيل نظامين اتنين بس، السيمبيان ماشي والكاي او اس. انتوا عارفين طبعا الام بي 3 بتاع زمان، او الام بي 4 او الام بي 5، الحاجات اللي هي ايه، الايبود والكلام دوت بتاع زمان، اللي خاص بالاغاني بس او الكليبات بس. طبعا دوت بيبقى فيه براوزرات صغيره تمام، مفيش حد بيستهدف الاعلانات بتاعتها، ولكن بتظهر لا في كيبورد ولا في اي تفاعل على الاعلان، فبيبقى الالف ظهور فيه قليل جدا. بتنزل تحت شويه، البراوزرات. البراوزر انت بتختار كل البراوزرات عادي، ما عدا ايه اتنين بس او تلاتة هنشيلهم في الاخر مع بعض. هنشيل الاوبرا ميني ده، يعني الالف ظهور فيه تعبان شويه. الازهر انت بتدي فرصه لاي متصفح غريب يدخل تمام، فانا مش عايزه. هنا البافن تمام لازم يتشال، ولو في تور براوزر في شركات اعلانيه تانية لازم يتشال تمام، لانه بيدي اي بيهات مشبوهه. احفظ بقى شويه المتصفحات دول وابدا اشتغل عليهم عادي. براوزر لانجوج انت ما بتلعبش فيها، لان انت مثلا في دوله عربيه ممكن تسيب البراوزر بتاعك لغه عربيه، فلو انت يعني مختار انجليزي بس، فانت كده بتحرم الوطن العربي كله من ايه، من استخدام الاعلان ده، فبلاش منه، بيقلل على كميه الزيارات تمام. يعني لازم المتصفح بتاعي يكون انجليزي عشان الاعلان يظهر، بنقص منه خالص تمام. ما بتختارش حاجه، بتيجي تحت بقى خالص كده وبتعلم وبتدوس ستارت كامبين تمام. انا هدوس ستارت كامبين دلوقتي، دخلت معايا ميدوريشن تمام كده تحت المراجعه. طبعا يا جماعه الحمله ما فيش دقيقتين واتقبلت الحمد لله تمام. طبعا انا مش مشغلها عشان انا كنت بوريكم ازاي بس نعمل الحمله تمام. لو انت عايز توقف الحمله وتشغلها، طبعا من هنا من ستارت، لو هي شغاله بتلاقي working، وممكن تعمل لها ستوب من هنا كده تمام. طيب هي جابت مثلا وليكن صرفت هنا صرفت 11 دولار مثلا. تعال نشوف بقى الدول اللي ايه اللي احنا هنفلترها ونشتغل عليها. ده الحساب اللي شغال عليه تمام. انا هنا باجي اختار اليوم اللي انا عايز اشتغل عليه تمام، او لو الحساب جديد ولسه عايز افلتر شويه دول ليا بتسيبها عادي. هنا بقى جروب باي، انت عايزه بالتاريخ ولا بالدومين ولا بالاعلان ولا بالكاونتري تمام. انا اول حاجه بختار الكاونتري تمام. هنا بيديني الدول اهي، ممكن يديك صف واتنين وتلاتة. انا بدوس على 50 عشان ايه، اجيب كل الدول تمام. بدوس دوسة صغيرة كده على السي بي ام، دوسة او اتنين عشان اجيب اعلى سي بي ام، اقول له رتبهم لي باعلى سي بي ام. اللاتفيا شغالة معايا كويس، يبقى هعمل ايه، هاجي اخدها كده كوبي تمام، واطلع على الحساب بتاعي، هاجي على edit campaign وانزل بقى عشان الفلترة. الكاونتري هشيلها بقى كلها. هو اداني اللاتفيا كويسة، احط اللاتفيا. نصيحة بقى يا جماعة، نصيحة، انا افضل كل دولة لوحدها تمام. يعني اللاتفيا دي شغالة لوحدها، لو انا عايز افلتر بقى اللاتفيا لوحدها بعمل ايه، برجع تاني على حسابي، بقول له ايه
اديني بقى الديفايس فورمات، واجي اختار برضو اعلى سي بي ام. هاجي هنا بقول لك اعلى حاجه بتديك هي الديسكتوب، تاني حاجه الموبايل. ممكن اعمل حمله لوحديها استهدف بيها الديسكتوب. ليه بقى الديسكتوب هنا مثلا وليكن بيديني ال1000 ب 25 سنت، انا ممكن اعمل ال1000 ده ب 15 سنت، ب 17 سنت. هلاقي السي بي ام في الديسكتوب عالي معايا بقى 30 و40، طالما انا رفعت المبلغ المدفوع فبيجي لي جوده افضل. طيب الموبايل هنا بيديني 18، ممكن ادفع له 10 او 12 لحد ما يظبط معايا. تمام، ابدا ارفعه 1 سنت في 2 سنت لغايه ما يظبط معايا يبقى ب 30 وب 40. تمام، وهكذا يا شباب. يبقى اعلى حاجه هنا الديسكتوب. باجي على الحمله بتاعتي، بنزل تحت شويه، بشيل الموبايل وبخليها على الديسكتوب. تمام، ننزل تحت شويه نشوف بقى انظمه التشغيل. تعال نرجع تاني على الفلتره. بعد كده انظمه التشغيل هنشوف بقى اعلى انظمه. تعالى نرجع للفلترة تاني، هقول له اديني الاوبريتنج سيستم من هنا كده. تمام، بتنزل تحت شوية، بيقول لك الويندوز فون هو أعلى حاجة بتديك 60 سنت، واللينكس بتديك 43 سنت. ممكن تعمل حملة لوحدها. تمام، على الكاونتري والديفايس اللي هو الديسكتوب يبقى الويندوز فون. اللينكس الاوبريتنج سيستم هنا أعلى حاجة بتديني الويندوز فون. تمام، يليها اللينكس، الكروم او اس. بتختار بقى اعلى 5 حاجات، تمام، او اعلى 4 زي ما انت عايز، وبتيجي على الحملة بتاعتك بتختارها من هنا. تمام كده، بتنزل على البراوزر بقى، عايزين نشوف اعلى براوزرات بتدينا عائد. بترجع للحملة بتاعتك تاني، بتقول له براوزر من هنا كده. طبعا بتعلم، طبعا لسه معلم اهو. انترنت اكسبلور شغال بيديني 76 سنت. تمام، انت ممكن تستهدف نفس اعدادات الحملة دي. تمام، وانترنت اكسبلور بس. تمام، بدل ما انت بتدفع له 10 12 سنت، لا هتدفع له 15 سنت او 17 سنت عشان يجيب لك امبريشن، عدد زوار كتير، فالعائد ده يزيد معاك اكتر من كده. تمام، فيسبوك براوزر. تمام، اللي هو بيبقى خاص بفتح الروابط كده. تمام، حاجة خفيفة بتديني 48 سنت. ده ممكن ندفع له مثلا ايه مع حاجة برضو 12 سنت 13 سنت بدل 10 وال 11. تمام، لغاية 20 سنت معاك كويس جدا. دي أعلى متصفحات أنت بتشتغل عليها. ممكن تستهدف بس ايه أكتر 4 أو أكتر 5، وطبعا لا غنى عن كروم. تمام، ولكن أنت لما ترفع السي بي ام وتدفع أكتر هتلاقي الدنيا دي ظبطت معاك أكتر وأكتر. تمام، لو أنت بقى ايه مهتم بالفلترة، فلتر بقى وبدع على مزاجك. لو انت عايز تشتغل وخلاص ممكن تشتغل على الكاونتري. تمام، وأنظمة التشغيل بس. يعني مثلا الدول اللي بتديك 80 سنت ماشي و70 سنت تخليهم في ايه حملة لوحدها تدفع لها 20 سنت، هتلاقي الجودة عليت جدا معاك، وهتلاقي العائد ظبط جدا جدا معاك. مش معنى كده ان انت تعمل حملة وتنام، ده انت كل 3 ساعات او ساعتين تدخل تشوف وتتمم. تمام، الدولة اللي تقع سيبك منها، وكل مثلا كام يوم تعمل حملة صغيرة كده على كام دولة تعمل تيست بيهم. ده شغل يا جماعة، مش 1+1=2. ده شغل، الشغل ده عايز متابعة. انت لو فتحت محل على أرض الواقع مش هينفع تسيبه وتروح تنام وتقول هو هيشتغل، أنا راسم له خريطة يشتغل بيها. لا، لازم تتابع شغلك، ده شغلك ورزقك فلازم تتابعه. اختصارا للوقت، الناس بقى اللي مش قادرة تشحن بروبلر أو مش عارفة تفتح حساب فيها، أنا جايب لكم شركات، شركة جالاكسيون وشركة رولز أدز. تمام، الشركات دي الحد الأدنى للدفع $50. دي شركة رولز أدز ودي شركة جالاكسيون. تمام، الحد الأدنى للدفع $50. شركة جالاكسيون فيها مشكلة شوية بالنسبة للعرب، هي بتدفع ويب ماكسيوم واير. تمام، عشان الواير أقل حاجة $1000، فطبعا احنا عايزين أقل من $100 أو $50 حتى. تمام، فممكن تستخدم باكسيوم أو تخلي حد يشحن لك حسابك باكسيوم ب$50، أو بويب ماني برضو 50 يورو مش دولار، لأن الويب ماني بيتعامل باليورو. تمام. تمام، هنا شركة جالاكس شركة رولز أدز. تمام، نفس الكلام لما بتيجي تشحن. تمام، الموضوع بسيط فيها شوية، وفيها الويب ماني وفيها بيتكوين ايثيريوم ومور كريبتو، ممكن تدفع باليو اس دي تي بقى. تمام، هنا باكسيوم بايونير ممكن تدفع بالباي بال برضو، دي حاجة كويسة. تمام، الحد الأدنى للدفع $50. تمام، تالت شركة معانا هي هيل توب أدز. الشركة دي كويسة جدا وزياراتها جودتها عالية جدا.
تمام. انا بفضل اشتغل فيها معلن اكتر من اني اشتغل عليها ناشر، لانها بتستهبل كتير جدا وبتقفل الحسابات. لو انت شغال ناشر بجودة كويسة او شركات تعبانة زي بوب ادز وبوب كاش هتقفل لك حسابك رسمي وش، فما تشتغلش عليها ناشر مع شركات ضعيفة. تمام. لكن هي العائد بتاعها كويس جدا وشغالة كويس لو انت هتشتغل مع شركة كبيرة زي زيرو بارك، اقل من بروبلر او رول او جالاكسيون ما تشتغلش ناشر على الشركة دي. انما لو هتشتغل معلن اشتغل عادي مفيش مشكلة. بتيجي تدوس اد فاوند. هنا بيقول لك ايه تشوز بيمنت ميثود، بتيجي على البروفايل بعد ما بتخلص حسابك. تمام. بتيجي على الاد فاوند تاني. تمام. بيقول لك هنا تشوز بيمنت، ممكن تدفع حوالة بنكية بالفيزا كارد برضو عادي، وممكن تدفع بالبيتكوين بوابة يونيون باي. تمام. هنا فيزا كارد، وطبعا دي اكتر حاجة متاحة عندك هي او بيتكوين زي ما انت عايز تدفع. تمام. بتعلم هنا كده على الفيزا. طبعا هنا بيقول لك لو انت عايز تدفع لي بالفيزا بتكلم الدعم وبترسل له صورة من الكريدت كارد اللي انت بتدفع بيها، والحد الادنى للدفع برضو $50. عايز تريح دماغك ولا تصور ولا تعمل، بتشتغل على رولز ادز او جالاكسيون. تمام. طيب سريعا بقى عايزين نعمل الحملة. لو احنا هنشتغل على اي من الشركات دي، معظم الشركات شبه بعضيها. خلينا اشرح لكم على رولز ادز لان هي اكتر شركة الدفع هيبقى متاح فيها، عشان فيها باي بال وفيها بوابات الفيزا كارد اللي هو سترايب و4 باي 4. بعد ما تشحن حسابك وينزل لرصيدك، تمام، بتيجي على نيو كامبين. تمام. لاحظوا شبه بروبلر ادز بالظبط، شبهها. تمام. هنا بتختار الوان كليك. الوان كليك يا جماعه اللي هو عباره عن البوب اندر يعني. تمام. سمارت سي بي ام، لا احنا بنشيل سي بي ام وبنختار سمارت سي بي ام. بتنزل تحت شويه. تمام. اسم الحمله ايه؟ بديله مثلا اسمها ادستيرا مثلا. التارجت يو ار ال هنروح على البي موب. تمام. وبنيجي ناخد كده كوبي يو ار ال، وبنرجع تاني بنحط الرابط بتاعنا. تمام. بننزل تحت شوية الكاونتري. تمام. انت بقى مختار شوية دول، يعني انت مثلا لو مفلتر شوية دول بتختارها من هنا. تمام. بتيجي تختار ايه الدول من هنا. تمام. اي دول عالية معاك انت بتختارها بعد الفلترة، او بتختار شوية دول ميدل ايست، الشرق الاوسط كله مثلا، اوروبا مثلا، ايا كان زي ما انت عايز. الدول اللي انت عايز تحطها بتضيفها بالشكل ده. بتنزل تحت شوية الريجن اور سايتس، دي ما بتلعبش فيها. تمام. دي هنبقى في حلقة كده للفلترة اللي هي ادفانسد شوية والزونات والكلام ده هنتطرق إليها. تمام. ما بتلعبش فيها ولا اي بي ولا كارير ولا الكلام ده كله، بتسيبها ديفولت التلاتة دول: ريجن، كارير، اي بي ادرس. تمام. هنا البيد، انت عايز تدفع قد ايه لكل 1000 ظهور. بتيجي مثلا لو انت بتعمل تيست هتديله مثلا 0.11 او 12 زي ما انت عايز. تمام. لكن لو انت عارف انت هتشتغل على دولة ايه او خلاص فلترت، بترفع له بقى 15 17 كده يعني. تمام. هنا بتسيبها يعني متوسط طبعا عشان تنفعل السي بي ام فدوت بيقول لك بقى انت عايزني يعني انافس على الاسعار ولا هتسيب السعر اللي انت محدده. انت بتسيبه وبتخلي يعني دورك في المزاد طبيعي خالص، مفيش اي مشكلة. تمام. بتنزل تحت شوية ما بتجيش يمت حاجة من دول. تمام. الكاستيوم بيد ممكن لو انت عايز تديله زونات معينة هتختارها. يعني الزونات دي بيبقى مثلا محافظات في دولة معينة فيها السي بي ام مرتفع جدا وبيجيله زوار قليلين، فانت بتديله شوية سي بي ام كويسين، يعني بترفع ال 12 دي تخليها 15، وبتختار الزونات اللي انت عايز تدفع فيها اغلى عشان يجيلك عدد زوار اغلى. تمام. ده باختصار الكاستيوم بيد. البادجت لو انت عايز تصرف ميزانية معينة في اليوم او حملة معينة اديتها مثلا $20 $30. تمام. فكل الحملة بتديها من هنا كده $30 $20 زي ما انت عايز. تمام. سي بي اوبتمايزيشن طبعا لو انت شغال سي بي اي بتعلم انيبل وكاستيوم وبدفع مثلا للداية دولار $2، بس دي لها شغل تاني غير الايه الاعدادات اللي احنا عملناها دي. تمام. هنتطرق اليها برضو في ترويج السي بي اي المدفوع. في اللايف تايم ما بتلعبش فيها، والزون برضو ما بتلعبش فيها. بعد كده خانة الديفايس. تمام. لو انت بتستهدف موبايل بس او تابلت بس او ديسك توب بس،
حسب بقى الحملة اللي انت فلترتها. اوبريتنج سيستم هنا التشغيل، أنظمة التشغيل. تمام. تحت هنا لو في مثلا اندرويد 12 يعني فيرجن معين من نظام التشغيل ده. تمام. لكن بتسيبه يعني ديفولت. هنا البراوزر. تمام. البراوزر هنا لو انت بتيجي مثلا تعلم على ايه، كروم، اوبرا، فايرفوكس، سفاري، ايدج، كروميوم، بلاي ستيشن ده ما تختاروش، ممكن ويب فيو، اندرويد. اوبرا ميني ده مش كويس معايا. بعد ما بختار كمية المتصفحات اللي انا عايزها، لو قبلك تور براوزر او بافين براوزر ما تختاروش. تمام. هنا لغة البراوزرات ما تجيش يمتها، وبعد كده بتدوس سيف بتقول له ستارت كامبين. بصوا بقى يا جماعة، في حاجة، لو الحملة دخلت ميدوريشن وبعد كده قال لك رفض لأي سبب من الأسباب دي، بتقابلنا كتير. تمام. مشكورا بتكلم الدعم هنا في اللايف الشات. تمام. وبتقول له، بيقول لك الرابط مش شغال او ايا كان، قول له انا متأكد ان الرابط شغال وعايز اشغله على مسؤوليتي. تمام. اوتوماتيك بيشغلوا لك الحملة. تمام. وبتفضل بقى تتابعها. هنا شوية اعدادات كده، الاستاتكس. تمام. هنا دبليكيت كامبين، لو انت عجبتك الحملة دي الاعدادات بتاعتها بس هتغير الرابط والدول بس، بتعمل لها دبليكيت وبتخش تغير الرابط وبتلعب على الدول. لكن اعدادات بقى البراوزرات واللغة والكل الكلام دوت بيفضل زي ما هو. هنا بوست كامبين، ايقاف للحملة. وهنا edit كامبين لو انت عايز تدخل تعمل edit للحملة. تمام. شوية الحاجات اللي انت يعني بتشوفها قدامك هنا، انها اهم حاجة عندك الكوست، المبلغ المصروف. هل المبلغ المصروف هنا بيبقى اكتر او اقل من المبلغ اللي جالك هنا؟ تمام. هتعرف بقى اذا كان ايه، يعني اليوم ده مثلا انا اشتغلت فيه مثلا ب 13 دولار. تمام. صرفت ايه، صرفت 3 دولار او 4 دولار، ابقى انا كسبان. تمام. لكن لو لقيت مش كسبان حاجة، يبقى ايه، في مشكلة عندك، في مشكلة في اعدادات الحملة. تمام. طيب ده باختصار رولز ادز. بالنسبة لك لجلاكسيون برضو نفس الكلام يا جماعة. طيب عشان نختصر عليكم الوقت، طولنا جامد. تمام. موقع اد كاش. بالنسبة لموقع اد كاش في ناس كتير بتقابلهم مشكلة. تمام. اولا المدونة دوت بلوج سبوت عادت يعني ناس هجمت عليها جامد اليومين دول، فما عادتش بتتقبل. تمام. فاحنا نعمل ايه، انا هقول لكم على حاجة بسيطة خالص، ان انت هتعمل مدونة عادية جدا وهتربطها بدومين حتى لو مجاني من فرينام او دومين بدولار. تمام. دي مدونة عادية جدا اهي، انا مكريتها جديد. بدخل على المظهر، يعني بديها عنوان جديد وكل حاجة. يعني لما باجي هنا كده بقول له مثلا مدونة جديدة، بتكتب اسم المدونة، خليني معاكوا كده عملي، وليكن المدونة دي عبارة عن ألعاب. ماشي. هختار جيمس. تمام. 2000 مثلا 25 مثلا. ده تيست بس يا جماعة قدامكم كده. أسفل الفيديو هكون سايب لك ملف كده اسمه، هتلاقي الأدوات المستخدمة في بلوجر. تمام. هيبقى لوحديها. قالب التنظيف هتاخده كده كله كوبي، وبتيجي على المظهر. طبعا المدونة بتاعتنا دي شكلها يا جماعة مدونة فاضية خالص. تمام. طيب تعالى على المظهر من هنا كده، وبتيجي على التخصيص دي بتقول له تعديل HTML، بتختار كل اللي في المدونة كده. تمام. وبتدوس سيف. تمام. بتختار كل المدونة وبتمسحها وبتحط قالب التنظيف بتاعك وبتدوس سيف. تمام. تعال نرجع المدونة نشوف. خلاص كده قالب التنظيف نظف المدونة كلها. ايه المطلوب بعد كده؟ في جزء ادفانسد وفي جزء كلاسيكي يعني شوية. تمام. الجزء الادفانسد فيه مواقع زي كده كتير، زي كود اوبن. تمام. ده موقع بتسجل فيه عادي جدا، عضوية مجانية أو من غير ما تسجل كمان. تمام. هنا كده ممكن تيجي على الترندنج دوت، بيديلك زي موقع جاهز كده او صفحه هبوط جاهزه. تمام. تيجي مثلا انا هشتغل على الالعاب وليكن يعني. تمام. اكتب جيمس، بضغط بحث. تمام. هو اداني هنا كذا قالب كده خاص بالالعاب دي، كوتشينا مش عارف ايه، في نيكست صفحات يعني. طيب خلينا ناخد مثلا حاجه سريعه زي كده، مثلا اجي اضغط عليها. تمام. يقول لي منظر الموقع بتاعك تحت من اول هنا كده. تمام. خليني كده افتحه في لينك لوحده. تمام. بيقول لي ده الموقع بتاعك. تمام. يعني العاب جاهزه وزي الفل
او حاجه. تمام، تيجي تضغط مثلا على اللعبه كده تلاقي الالعاب كلها جاهزه وشغاله ومفيش اي مشكله منها. هنقفل بقى الموقع. تمام، هتلاقي هنا كده كلمه HTML تحتيها اكواد، انت مشكورا هتاخد كنترول ايه، هتاخد الاكواد دي كلها كنترول سي. تمام، بتيجي هنا كده على الموقع بتاعك تاني. تمام، بترجع بتيجي على السهم هنا تقول له انتقال الى الجيل الاول، انتقال الى التصميم الكلاسيكي. تمام، بعد كده تعديل. انا هديكوا طريقه تانية لان كل الناس هتهجم على الطريقه دي وهيوقفوها، القالب ده هيحفظوه هيوقفوه. تمام، فانا هديكوا طريقه تانية وعيشوا حياتكم. بعد كده كنترول في، بعد ما بمسح كنترول في واقول له حفظ. تمام، ارجع تاني كده وما برجعش طالما انا فاتح المدونه في صفحه. تمام، خليني اعمل ريفرش. تمام، اللي حصل الموقع اتنقل عندي بس في شريط اللي هو ايه بتاع بلوجر باين هنا، حتى علامه الفيف ايكون اتغيرت معايا بقى موقع شكله احترافي. العلامه دي هنشيلها من هنا كده، هنرجع. تمام، هنيجي على السهم ده كده نقول له تغيير شريط التنقل وبنقول له انا عايزه غير مفعل وبعد كده حفظ. تمام، نيجي نعمل عرض المدونه. خلاص الموقع بقى شغال ايه زي الفل. في حل تاني؟ طبعا في حلول. تمام، انت مثلا ممكن تيجي هنا كده وتكتب جيمس، تبحث جيمس في جوجل. تمام، الطريقه دي انا بحبها عن الطريقه التانيه. بعد ما بتيجي تعمل بحث جيمس في جوجل تفتح مثلا 3 4 روابط كده. تمام، الطريقه دي انا بفضلها وبحبها عن الطريقه التانيه. ماشي، دي موقع العاب اهي. تمام، وده موقع. تمام، بعد كده يا جماعه بتيجي تفتح بقى المواقع دي كده، وليكن بترسى على موقع زي دوت او زي دوت، في حاجه كده شكلها حلو، او زي دوت ده كويس برضو، ده اتقابلت بيه قبل كده. تمام، ايا كان بقى الموقع بتعمل ايه، تيجي على كليك يمين وبتدوس فيو بيج سورس. وما لقيتش كليك يمين شغال، في مواقع كده بتيجي تضغط كليك يمين بتلاقيها مش شغاله، فتعمل ايه، تيجي تضغط على كنترول وحرف يو، كده ان اللغه الانجليزي الكيبورد وكنترول حرف يو. تمام، بيدي لك كده كود الموقع. تمام، كل كود الموقع بالطريقه دي بتيجي تاخده كده كنترول سي. تمام، كنترول اي وبعد كده كوبي، ترجع تاني على المدونه بتاعتنا اللي هي شكلها كده. تمام، لو انت مش عايزها تيجي تعمل تعديل، بعد كده كنترول اي وبتمسح، بعد كده بتعمل كنترول في، بعد كده بتدوس سيف. تم التحديث بنجاح. تمام، طبعا دي شكل المدونه بتاعتنا. هنعمل ريفرش تاني، اتحولت للايه، موقع الالعاب اللي احنا خدناه اللي هو ده اسمه بوكي دوت كوم، التاني هيبقى جيمس اب. تمام، يبقى نسخه منه. عايز تعدل بقى على الصوره دي مفيش مشكله، مش عايز الموقع شغال تيجي تضغط عليه، ما بيحولكش على اي موقع ولا حاجه، بيشتغل في قلب المدونه بتاعتك عادي جدا. اي لعبه برضه بتفتح في نفس المدونه، بس عشان الموقع ده يتقبل على الاقل خالص ممكن اسبوع نقفل. ودي طريقه اسهل مما يمكن ان انت تصمم موقع خاص بيك انت، العاب فلاش. تمام، بطريقه سهله وبطريقه جذابه 100 الموقع بتاعك انت كده. تمام، وكل طبعا الحقوق محفوظه. في حاجه انت مش اكتر من انك تقدم بيه اد كاش، محتاجه موقع وبعد كده بتشيله، انت ما بتحتاجوش، بتشتغل على الدايركت لينك على طول. تمام، لكن معلومه مهمه جدا، لازم دوت بلوج سبوت دي انت بتتقبل بيها عادي، بس طالما في ضغط في دوت كوم بيتقدم له، هيقبل بلوج سبوت ليه؟ فاهمني ازاي؟ لازم تديله موقع دومين مدفوع $، او حتى من فري نم. هو حاليا مش شغال، ممكن يكون فيه شويه تحديثات ولا حاجه، ولكن هيرجع يشتغل تاني. اديله دومين وقدم بيه هيتقبل عادي جدا. تمام، اتمنى اكون فدتكم النهارده. كنت معاكم سيد نعيم، واي سؤال عايزينه اكتبوه لي في التعليقات، ان شاء الله هتواصل معاكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.